فاز إسماعيل الصيباري بجائزة الحذاء الذهبي كأفضل لاعب في البطولة الهولندية. الاختيار جا بتصويت ديال 35 لاعب هولندي سابقا، وكان أبرزهم هو رود غوليت وويسلي شنايدر. وهو لاعب كيلعب في خط وسط مهاجم مايل للهجوم. وموضوع آخر يتعلق بالرياضة والسياسة، خريطة المغربية مبتورة من الصحراء المغربية في موقع تابع لسانداونز ديال جنوب افريقيا، اللي الرئيس ديالها هو موتسيبي رئيس الاتحاد الافريقي لكرة القدم، اللي ديما موجود في المغرب، ما كيخرجش تقريبا من المغرب، وولدو هو الرئيس التنفيذي للنادي. واش تعمدوا ولا العلم لله؟ اصلا 100% تعمدوا باش يحطوا الخريطة بدون صحرائها، مع العلم ان جنوب افريقيا هي العدو الثاني بعد الجزائر في قضيتنا الاولى اللي هي الصحراء المغربية. كنتمناو من المسؤولين ديالنا حتى حنا يردوا البال لهاد المسائل.